فريق أول خليفة حفتر القائد العام للقوات المسلحة الليبية، أهلا وسهلا بك في سكاي نيوز عربية. أهلا وسهلا بك. بداية لو باختصار، هل ممكن أن تعطينا نبذة عن الوضع العسكري الآن حاليا في ليبيا؟ الوضع العسكري جيد. نحن لدينا قوات تعمل في الجهة الغربية من البلاد، ولدينا قوات في الجهة الشرقية من البلاد، ولدينا قوات في المنطقة الوسطى. الأمور كلها جيدة. في المنطقة الشرقية لا زال يعني في مواجهتنا لمجموعات الإرهابية لا زال جيوب بسيطة، وقد تنتهي فترة قليلة إن شاء الله في الوقت القادم. المنطقة الشرقية أيضا فيها درنة لا زالت، ولكن طبعا نحن نعمل معها بطريقة خاصة خلال هذه الفترة التي نركز اهتمامنا في المنطقة الشرقية على طرابلس، المنطقة الغربية على طرابلس، والمنطقة الشرقية على بنغازي. لكن الفترة القادمة نعتقد أننا سننتقل إلى قضية درنة والمنطقة الوسطى، وأيضا في المنطقة الغربية قواتنا تتقدم بطريقة هادئة للسيطرة على طرابلس. نحن طرابلس طبعا تعرف أنها يعني مدينتنا وعاصمتنا الأساسية، وبالتالي كل الليبيين يهتموا بقضية طرابلس. نحن لا نريد إطلاقا أن يكون هناك تخريب أو تدمير داخل طرابلس، وبالتالي لا نريد ميليشيات تدخل طرابلس. أهل طرابلس كما يقولون أهل مكة أدرى بشعبها. أهل طرابلس من الضباط وضباط الصف والجنود، وحدات موجودة داخل طرابلس ستتحرك في الوقت المناسب الذي نحن نعيز لغرف العمليات الموجودة بالتحرك حال زيادة ضغط الجيش من الجهة الغربية. الجيش يتقدم ببطء ولكن بطريقة محسوبة. نحن لا نريد قتال بصراحة زي داخل، نريد السيطرة من قبل قوات الجيش فقط. هذه هي الجهة الشرعية التي يجب أن تتحكم في مصير البلاد، وليست جهات غير مرتبة مثل الميليشيات. طب هناك هذا التساؤل، لماذا التركيز الآن على طرابلس بينما هناك كما ذكرت جيوب في بنغازي، هناك أيضا درنا؟ لماذا بدأت عملية طرابلس بدلا من أن يركز الجيش على المنطقة الشرقية؟ لا، هو الجيش موجود في المنطقة الشرقية وموجود في طرابلس أيضا. نحن لا نريد أن نقل قواتنا الموجودة أساسا موجودة في طرابلس، نقلها إلى جهة واحدة. نستطيع أن نتعامل مع هذه النقاط الأساسية. طرابلس وبنغازي منطقتين أساسيتين، وبالتالي توجهنا على التوازي ما فيش إطلاقا أي إشكال بالنسبة لنا. هل تعتقد أنه المعركة في طرابلس ممكن أن تؤثر على الحوار السياسي في الصخيرات؟ هناك من يقول أنه يجب وقف المعارك فيها لحد انتهاء الحوار السياسي. نحن مع الوقف، نحن مع وقف إطلاق النار متى كان، لكن مع من؟ لم يكن مع ميليشيات، لا، مع أيضا إرهابيين طبعا ألف لا، هذه حقيقة يعني ما فيه. لكن إذا كان هناك من توقف فعلي بالتأكيد نحن نقف، لكن قضية الإرهابيين لا يقفوا، بل ينتهزوا الفرصة في وقف إطلاق النار. عندما نقف وقف إطلاق النار ينتهزوا الفرصة وألحقوا أضرار بشبابنا. بالتالي نحن لا نعتبر وقف إطلاق النار ساري إلا عندما نراهم يقفوا فعلا عن هذا. طب الوضع في بنغازي متى ينتهي؟ لأننا سمعنا تصريحات كثيرة أنه سينتهي قريبا، ويقال أن هناك دمار، وهناك من ينتظر حتى من الليبيين الذين تحدثوا إلينا زيارة لكم إلى بنغازي. هل هذا وارد؟ وارد، لماذا لا؟ لكن الدمار اللي حصل هذا طبعا أنت عارف أن احنا أول ما تعاملنا مع هذه الجماعات الإرهابية هو أن سحبناهم خارج بنغازي وألحقنا بهم يعني ضرر كبير جدا، بل وصل الرقم إلى 75% من قوات الإرهابيين. 75% في الأفراد والمعدات والأسلحة والذخائر. كلنا نريد أن نجنب أهلنا دمار هذه المدينة، ولكن الخسائر تعتبر قليلة والدمار قليل، يعني لا يذكر. يعني لو
كانت بدأت الحرب داخل المدينة من البداية، لكانت كلها على الأرض، لكن ما فيه. هل هناك تاريخ لأننا محدد؟ نحارب مجموعات غريبة الشكل، مستخدمين ليست حرب الشوارع كما عهدنا. يعني حرب الشوارع معروفة عندنا تماما ومدربين عليها، ولكن انتقلنا إلى حرب اسمها حرب الأنفاق. الأنفاق هذه ليست تحت الأرض، الأنفاق فوق الأرض للأسف. دخول العمارة ويفتح العمارة شقة على شقة على شقة حتى في الدور الأخير، فأنت تستطيع أن تدخل بدون ما تستخدم السلالم بس ولا الأسانسير، ولكن بدون فتح الأبواب. عبارة عن فتحة في الجدار يخرج منها المقاتلين، ولهذا تتبعناهم يعني فردا فردا. يعني العمارة ممكن المفروض تخلص في يوم، لكن العمارة اللي فيها مثلا 15 دور هذه بتاخذ لها شهر، لأنهم قتال فرد فرد، يعني ما فيش. يعني الأمر كان كويس جدا أننا قضينا عليهم في داخل بنغازي بالذات. هل هناك تاريخ محدد مثلا لعودة الأمن لبنغازي وتأمينها بحيث يعود إليها سكانها بشكل بنغازي آمن؟ تقدر أنت بروحك تقدر تمشي وتشوف بنغازي آمنة، لكن لا نستطيع أن نقول، لأن مدى الجيوب نحن نريد أن يكون هذا طبعا سرا الوقت الحقيقي للإعلان فيما بعد. إنما الناس تتحرك عادية ويمارس في حياتهم طبيعية، والمدارس بادية والجامعات وكل الأمور إن شاء الله ماشية يعني. طيب. الجيش الليبي الآن هل هو جيش ليبي احترافي أم أن معركة الكرامة كما بدأت الجيش الآن هو عن قبائل مسلحة بالإضافة إلى جيش محترف، وبالتالي هناك مشكلة ربما في الأوامر والسيطرة؟ لا، نحن لم نبدأ بقبائل، ولا قبائل كانت ساندة لنا. قبائل يعني هذه ورثناها، يعني تشكيلة اجتماعية ثابتة، وهي جيدة جدا في حل المشاكل بين الناس ومساعدة الناس بعضها البعض. هذا هو الشيء. لكن القبائل لم تتدخل في القوات المسلحة أبدا، بل تساعدنا، تدعم فينا معنويا. إنما الجنود اللي قاتلوا هم جنود نظاميين أو جنود يعني كانوا خارج الخدمة، عندما دعوناهم جو والتحقوا بالعمل. الشيء الآخر، ممكن في بعض المتطوعين فنيين بالذات طبعا التحقوا بنا وكانوا جيدين جدا، متطوعين مدنيين مقبولين جدا. نحن نقبل هذا، لأن عندما تنتهي المهمة هم يروحوا إلى أعمالهم، ما فيهاش إطلاقا أي مشاكل. يعني كيف تقييمكم مثلا للتعاون مع جدران في المثلث النفطي، كتيبة التوحيد السلفية، هؤلاء الذين يعاونونكم؟ أي جدران هذا؟ يعني منطقة التي يسيطر على الهلال النفطي ويتعاون معكم قبائل جدران أو سيد جدران؟ لا، يعني نعتقد أن هناك يعني حرس اسمه حرس المنشآت النفطية، يعني له قيادة، ونتعامل مع القيادة العسكرية بالطبع يعني. طيب، الآن كيف تتعاملون مع داعش والقاعدة؟ هل تميزون بينهم وبين الميليشيات الأخرى المسلحة الغير نظامية، أم لكل طرف أسلوب منفصل في التعامل؟ هو لكل طرف أسلوب التعامل أكيد. نحن بالنسبة للجماعات الإرهابية التعامل بيننا كما اختاروه هم أنفسهم. قالوا نحن لا نتعامل معكم إلا بالرصاص، ولغة الذبح والقتل ومش عارف ايش والهدم والتدمير، هذه لغتهم. هذه الأيديولوجية التي اعتمدوها، وبالتالي نحن نرد عليها بالمثل. أما بالنسبة للجماعات اسمها الميليشيات التي تدعي أنها يعني كانت ثوار وغيرها، فالثورة يعني أكيدة أنت عندما تخلص أمرك في يعني عندما خلصنا هذه الأمور في 2011 الجميع شارك فيها، الشعب كله. لكن النتيجة كانت سيئة. النتيجة كانت هي التي دفعت هؤلاء الإرهابيين أن دخلوا بلادنا. ثم أن الميليشيات تعمل للسيطرة على السلطة، على البلاد، بطريقة يعني غير مألوفة لدينا بالقوة، ونحن نرفض القوة في الوصول إلى الحكم.
الحكم هناك صندوق يحتكم إليه الناس، هذا شيء صحيح. إنما وضع القوة يعني هذه الميليشيات لديها مجموعات سياسية يعني متمكنة في مفاصل الدولة الغير شرعية، وهذه يعني وضعت يدها على كثير من ممتلكات الشعب الليبي، يعني كثير من الأموال اللي يمتلكها الشعب قد سحبت بطريقة غير شرعية ووضعت في بنوك للأسف، وهي التي يتمونون منها ويساعدوا الميليشيات منها. بالطبع هذا يرجى وقته وسيحاسب كل منهم، كل من اعتدى على يعني جنيه واحد من ممتلكات الشعب الليبي سيدفع ثمن بالتأكيد. كيف تنظر إلى مجلس الأمن الذي ما زال يرفض رفع قرار منع التسليح، بينما ميليشيات كثيرة على الأرض تحصل على السلاح من الخارج؟ هذه هي المشكلة. المجموعات المتمكنة أو في مفاصل الدولة سابقا، هؤلاء هم الذين يقومون بهذه العلاقات الغير طبيعية والغير شرعية، ويسددوا بالأموال اللي استولوا عليها، يسددوا يعني ثمن هذا السلاح ويأتوا به إلى ليبيا بوسائل مختلفة عن طريق تركيا وعن طريق قطر. والجيش الآن كميات السلاح التي لديه غير كافية لمواجهتهم؟ لا طبعا لدينا السلاح، وبالتأكيد أن أسلحتنا جيدة وكافية، لكن ليست يعني بالقدر فعلا الذي يعتمد عليه في التخلص من هذه المجموعات. إنما نعتقد أن لو يعني مجلس الأمن رفع يده عن قضية حظر الأسلحة على الجيش لكانت العملية تكون أفضل بكثير جدا. نحن سنصل بعون الله تعالى ومنتصرون لا شك في ذلك، لكن الوقت فقط. يعني لو كان مسموح لنا باستيراد الأسلحة لكان فضلت العملية بأسرع وقت وأقل ما يمكن من الخسائر. هذا هو الفرق بين الحظر وعدم رفعه. هل تجد تضارب في الموقف الدولي؟ من ناحية يبدي قلقا من عدم استقرار الوضع في ليبيا، ومن ناحية أخرى يرفض تسليح الجيش. ما رأيك في هذا الموقف؟ هذه مواقف ظالمة، مواقف ظالمة بصراحة. نحن كنا نرى أن مجلس الأمن أن يرى باعتدال الأمور. إذا أردت أن يطيعوك الناس فعليك أن تأمر بالشيء الصحيح. فنحن يعني نرفض هذا البكاء على قضية الهجرة غير شرعية، وفي نفس الوقت يريدون الحصول على قرار بضرب هذه المجموعات التي تتحرك إلى إيطاليا وإلى جنوب أوروبا بصفة عامة. أعتقد هؤلاء الناس كلهم يطلبوا الحياة، يعني أتوا من بلدانهم طلب الحياة. نحن لا نستطيع أن نضربهم بأسلحة ولا غير، لكن لو وقفوا معنا، أوروبا وقفت ومدتنا بالسلاح ومدتنا يعني إمدادات، حتى الإمداد الإداري، لكن حلت هذه المشاكل ونظمت العملية في داخل ليبيا. لن يخرج أحد من خلال السواحل الليبية إلى جنوب أوروبا إلا بإجراء صحيحة. ولكن الآن حذرنا نحن من هذا الجانب وذكرناهم بأنهم يعني يرفعوا الحظر عنا ويساعدونا أيضا في المشكلة والأزمة التي حلت بليبيا. لكن أصبحت عندنا القدرة على لجم هذه المجموعات من الوصول إلى سواحل أوروبا. سيادة الفريق أول، ما رأيك في تجربة عاصفة الحزم؟ هل يمكن إعادة تطبيقها في ليبيا، أن تكون هناك قوات ربما تدعم الجيش الليبي، أم أن الجيش الليبي قادر على أن
ينجز المهمة لوحده؟ شوف يا سيدي، أنا سعيد جدا بأن تكون هناك قوة مشتركة للعرب، قليلة أم كثيرة، 3 دول، 4 دول، 10، 15، 20، 21، هذا كويس جدا. لماذا العالم يعني واخذ منها قصة؟ بالعكس، لو يكون العالم العربي لديه قوة موحدة، ما دام ليس لديه قدرة على توحيد السياسة ولا توحيد الاقتصاد، فعلى الأقل يبدأ بتوحيد القدرات العسكرية لحل مشاكلهم بأنفسهم، بدل ما يعني يعني يلقوا بعبئهم على العالم الآخر في حل مشاكلهم. والله المجلس الأمن مشاكل كثيرة جدا تطرح عليه كل يوم. نحن لا نريد العالم العربي تطرح مشاكل خارج تجمعاتها. في جامعة الدول العربية موجودة تعاني أو تحاول قدر الإمكان حل الأمور السياسية. باهي نحن المفروض حتى التعاون الاقتصادي أو يعني حتى هو لابد له نظرة. فنحن نركز الآن فقط على التجمع اللي حصل هذا. هذا تجمع جيد، وأنا أرى أن يكون مفتوح، ليس مختصر على عدد قليل من هذه الدول، ولكن مفتوح لكل دولة متى رأت في نفسها ثقة أنها تشارك فيه، بل يكون بالضوابط التي ستنتج عن اللجان التي خصصت لكيف تعمل هذا التجمع، كيف يعمل لمصلحة الأمة العربية. أنت تتحدث عن مشروع القوى العربية المشتركة في أيوة، جامعة الدول أنا العربية. أتكلم عليها. نعم. طب لكن موضوع عاصفة الحزم غير وارد تكراره الآن في ليبيا في الوقت الراهن على الأقل. بالنسبة لليبيا، طلب قوات بالنسبة لليبيا يعني المسألة مسألة إمكانيات، فإذا توفرت هذه الإمكانيات نحن لا نعرض إطلاقا، سنقضي على المشاكل يعني. طب في الحوار السياسي الذي يجري في الصخيرات ومن قبلها، الطرف الآخر في وقت من الأوقات طرح اسمكم تحديدا ووضع شرط بأن تتركوا المهمة من أجل المصالحة السياسية. الفريق أول خليفة حفتر، هل أنت مستعد أن تكون مثلا مهمتك منصبك رهن المفاوضات السياسية، ممكن أن ترحل؟ هل طلب منكم أحد، عرض عليكم هذه المشكلة من الحكومة الليبية؟ لم يعرض علينا أحد نحن هذا الحديث، بل لا يستطيع، لأن نحن إرادة شعبية هي التي وضعتني في هذا المكان، وأعتقد إرادة الشعب هي أقوى من أي شيء آخر. نحن لدينا مجلس، وهذا المجلس هو الذي قرر، ونحن نحترم قراراته وننفذ أوامره حرفيا. لا أحد يستطيع أن يأمرنا أو يحركنا من الظل إلى الشمس إلا بواسطة هذا المجلس. برأيك كيف تسللت داعش إلى ليبيا؟ يعني هناك من يقول أنهم جاءوا من سوريا أو من العراق. جاءوا من كل مكان، جاءوا من كل مكان، حتى من مصر، من السودان، من طبعا أنت عارف منتشرة في مصر هذه الأمور، ويتسللوا إلى ليبيا نفس الطريقة من الجزائر، من مالي، من النيجر، من البحر عن طريق تركيا وعن طريق اسمها قطر، ويأتوا جميعهم إلى مايتيغا، القاعدة الموجودة في طرابلس، ويجدوا من التسهيلات التي توفر لهم التحرك في ليبيا. طبعا كيف ما حكيت لك، بعض السياسيين المتنفذين في داخل السلطة هم حصلوا على أموال بطريقة غير شرعية، وأصبحوا ينفقون على هذه العصابات المجرمة التي أتوا بها، ويريدوا عندهم أمل في الوصول إلى السلطة بالقوة بواسطة هذه الجماعات. سؤال أخير، وهو طلب من كثير من الليبيين الذين تحدثوا إلينا لعرضه عليكم في هذه المقابلة. يتساءل كثيرون لماذا لا يكون هناك إيجاز صحفي يومي أو شبه يومي للجيش ليخبر الليبيين عن ما تم إنجازه بشكل مستمر على الأرض بالنسبة لليبيا؟ هل هذا مطروح؟ هل هذا ممكن، ولا في أمور لا يجب الإعلان عنها فيما يتعلق يعني بالعكس، نحن عندنا ناطق عسكري، وكل ما دعت الحاجة إلى الحديث فتحدث. وكيف تكون الإعلانات والأمور هذه كلها أحيانا
تنشر عبر قنوات، وأحيانا يعني الناطق العسكري هو الذي يتحدث باسمنا يعني عند الحاجة. عند الحاجة سيكون هناك عند تصريحات. الحاجة وحسب الضرورة إذا كان الأمور ضرورية، ولكن هناك أشياء بالتأكيد ستؤجل ويتم الحديث فيها بعد انتهاء المهمة بالكامل. الفريق أول خليفة حفتر، القائد العام للقوات المسلحة الليبية، شكرا جزيلا لك على هذا اللقاء. شكرا لله. شكرا.